يقول أحسن عليك أخونا، يعني يريد حضرتك تسمع هذه النشيد، يعني يريد أن يعرف هذا فيه مؤثرات أم لا. بسم الله. تمشي بخطوات تسير خلفها جيلا إلى مجد سما نحو الفلك، اسلك طريق المصطفى ما خاب من نبذ الهوى وطريق أحمد قد سلك. تمشي بخطوات تسير خلفها جيلا إلى مجد سما نحو الفلك، اسلك طريق المصطفى. أنا مش سامع موسيقى، لو على كده ما في شيء.